معكم فيديو جديد، واليوم راح نشرح لكم شلون تغيروا التحكم على الجوال اذا تلعبوا ماينكرافت. فاليوم راح اعلمكم شلون تحولوا لهذا الجديد اللي انا هلا حاطه، او تغيروا للقديم اللي انتم متعودين عليه من قبل. فقبل ما نبلش الفيديو شباب، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة، وبس خلونا نبلش بالشرح. okay شباب، انت اول ما تحمل اللعبة، خصوصا اذا كانت تحديث 1.20 وفوق، راح يكون ال default تحكم هو هذا اللي قدامك حاليا. عندك هيك مثل gear او مو gear، joystick على اليسار، وهون عندك ازرار مختلفة مشان تسوي الشغلات اللي كنت تسويها من زمان. مثلا عندك زر ال sprint فيك تشيله وتحطه بكبسة واحدة، عندك زر ال jump، وعندك زر ال shift. فهذا الشيء بيخلي التحكم اسرع، بس بدك وقت لتتعود عليه. فانت اذا ما بدك تتعود عليه وحابب ترجع للتحكم القديم، اليوم راح اعلمكم شلون تسووا هذا الشيء. طبعا اول شيء بتفوت على ال settings وبتترك هدول وبتدور على خيار ال touch، ومن ال touch راح ياخدك على هيدي الصفحة. طبعا هون انت شو بدك تسوي؟ بدك تكبس على Change Control Mode، هذا هو، خلينا نكبس عليه، وهون رح يعطيك كل الخيارات للكنترولات اللي فيك تختار بيناتها. حاليا انا عم بستعمل اول وحدة واللي هي Joystick and Tap to Interact، اما العادية او القديمة اسمها D-pad and Tap to Interact. فهلا خلونا نحط عليها، ولبين ما فيك هون بعدين تكبس select ووقتها تتغير بهاي الطريقة. مثل ما كنتم شايفين شباب، رحنا على القديمة اللي عليها قدام ورا يمين يسار، ال shift بالنص وال jump على هيدي الجهة. okay شباب، هلا خلونا نرجع محل ما هلا كنا، نفوت على ال touch change control mode ونشرح لكم على اخر وحدة واللي هي كمان جديدة مشان نغطي كل شيء بال touch bar وهي الشغلات. فهون راح يرجع عندكم هذا ال joystick اللي بتتحكم منه، بس راح يصير عندكم زرار اكتر. هون حتحول تقريبا قريب على ال PC، انه يكون عندك مثل هذا الشكل بالنص وعندك ازرار مختلفة مشان تسوي فيها كل شيء، من انك تضرب، تسوي sprint، هدول شرحنا عنهم من شوي. ويعني فهون اذا بدك انت تلعب مع controller بنصحك بهذا التحكم. اذا بدك تلعب بالتحكم الجديد تتعود عليه بنصحك فيه لانه هو اسهل. اما اذا ما فيك حيل تتعود وهيك بس بدك تلعب على القديم، ففيك ترجع على ال D-pad and tap to interact، تسوي select بهي الطريقة، وهيك رجعنا على القديم. فالخيار شخصي، انت اختار ال joystick اللي بيناسبك اكتر، واكتبوا لي بال comment اي واحد انتو بيناسبكم اكتر. okay شباب، هلا نحن بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم وفاتكم. عندكم اي سؤال او اي نقطة بالفيديو ما فهمتوها فيكم تحطوها بال comment، ان شاء الله رح ارد عليكم وحاول اساعدكم. وحابب بس اقول شكرا على الدعم اخر فترة، يعني كتير اسطوري هو. وللاسف راح نهدي شوي بالفيديوهات لانه المدرسة رجعت وهيك. طبعا من شوي كان صيف فكنت اخذ راحتي بالتنزيل، عم نزلكم اكثر من مرة بالاسبوع حتى. اما هلا راح احاول ارجع انزل على القليلة او لا فيديو بالاسبوع، يمكن فيديو كل اسبوع، المهم فيديو كل اسبوع 10 ايام، بنشوف شو بصير. بس حابب لكم شكرا على الدعم مرة تانية. وبس وصلنا لنهاية الفيديو شباب، نشوفكم الفيديو الجاي ومع السلامة.